هو امرأة. تحية وتجلى وتقدير لكل المشاهدين، وفي هذه المرة دوذا الكلم وهذه الأبيات الشعرية، ونعود. في عينيك أمضي باحثا أنا عن فؤادي، أحسست أن الليل صار رفيق عمري، والهوى دربي وزادي. فسألت كل السائرين على دروب الليل عن نفسي، فقد ضاعت مذكرتي، بها اسمي واسم حبيبتي بلدي، بها تاريخ ميلادي. في عينيك غاب البدر، ذاب العمر، اهتزت أحاسيس الظلام. عشر سنوات وعام عشتها وسط الزحام، بين أنفاس الضحايا تحت همسات الركام. عشر سنوات وما زال الشراع يقاوم الإعصار، يرقص في غصون البحر، يرفض أن يصلي للرياح. عشر سنوات وقلبي يحضن الأنسام، ينتظر الصباح. عشر سنوات أدون بين أسطرها، وأرسم جرح ذاكرتي، وأذكر أنني ما عدت أهواك، ما عدت أهواك، وما عاد امتدادك في دمي. فلقد حرقت رسائلي، ومحوت نبض قصائدي، ومشيت في رمل المسافة حاملا لهب الحرائق في يدي. عشر سنوات وقلبي كان كالربان يبحر بين أوشحة الليالي، كنت أسبح في دموع اليأس مستاء أعانق طيف أغلالي. عشر سنوات وكل سفينة في البحر تغرق، لا أبالي. عشر سنوات وبعدها انقضى المشوار، انقضى المشوار، لكن كل خطوات التي قصرتها ما زال وقعها في خيالي.